عن هذا تنافس الموضوع. تنافس لو روح منافسه مو عندك؟ ما جاي اريد انافس، انا عندي احساس، مشاعر عندي اريد الناس تقراها. مو الله. كلش مهم اسمي، المهم الابيات توصل، مو شرط الا اوصل وياها. الله الله. الله. ما جاي اريد انافس، انا عندي احساس، مشاعر عندي اريد الناس تقراها. مو كلش مهم اسمي، المهم الابيات توصل، مو شرط الا اوصل وياها. اختراعات ايش كثر وصلتنا، ما فد يوم سمعنا احد سأل عن منو سواها. الله الله. اكو عندنا قصايد دخلت المنهاج وما نعرف الشاعر بس حفظناها. عندك موهبة قدمها بالأعمال، اسمك مو مهم، المهم فحواها. بيت اللي أكتبه وبشعر أرتاح، وأكثر من القاطع أبقى أتباها. الله. أريد الصوت يوصل، أريد الصوت يوصل، صدى الصوت يموت. الله الله. أريد الصوت يوصل، صدى الصوت صدى الصوت يموت. يموت. القصيدة اللي ما تعالج واقع انساها. اكو عندنا نماذج حيز اخذت حيل، واكو عندنا انبياء اندفن ذكراها. الله. وكل يوعظ للبشر ينطي دروس، ومن تصفن لتطلع بيه الف عاهة. الله. قبل بالجاهلية ماكو subscribe ولا على الخاص عنتر ومضى وداها. وكل اشعر من البحتري باضعاف، وكو هواية قصايد ما سمعناها. الله. سلامتكم. الله. رائع. الله. الله يسلمك. جسد القضية كلها بهذه القصيدة. راقي استاذ عمر. الله يخليك استاذ. مبدع وجميل والله. الله.